هلا حسين الآش، شو سبب السعال بعد الأكل وعند تغيير درجة الحرارة وعند الاستلقاء؟ هلا بعد الأكل وبعد الاستلقاء معناتها سعال، عندك ارتجاع مريئي، عندك ارتخاء بنهاية المري، ارتخاء بنهاية المري، وهذا بسبب السعال. بعد الأكل عم بصير رجوع للمفرزات المعدية، السوائل والمفرزات والسوائل المعدة، بالاستلقاء كمان نفس الشيء بسبب ارتخاء نهاية المري، وعم بوصل للحنجرة والقصبة، عم بسبب سعال. تغيير درجة الحرارة سببها شيء تاني. تغيير درجة الحرارة تغير بين الحرارة والبرودة ممكن تسوي تحسس، يعني يعمل تحسس لتغير فرق الحرارة، ممكن تسبب سعال. تحسس على البرد مثلا، يعني بعد الحرارة بصير تحسس على البرد.